أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لعن صنم قريش وجبتها وطاغوتها وإفكها وابناتها الذين خلف أمرك وأنكر ويحك وجعد إنعامك وعصى رسولك وقلب دينك ورفع كتابك وأحب أعداءك وجعد أعداءك وأبطل أكعامك وأبتال فرائضك ولهاد في آياتك وعدا يا أولياءك وولى يا أعداءك وخرب بلدك وأفساد عبادك. اللهم لعنهما وأتباءهما وأولياءهما وشياءهما ومحبيهما فقد أخربيت النبوة وراد ما بابه ونقاد سقفه ولحق سماءه بعرضه وعالي بسافلي وظاهره بباطني واستأصل أهله وبدا أنصاره وقتل أطفاله وأخذ منبره من وصيه ووارث علمه وجحد إمامته وأشرك بربه ما فاتم ذنبهما وخليتهما في سقر وما أدراك ما سقر لا تبخي ولا تذر. اللهم لعنهم بعدد كل منكر أتوه وحق أخفوه ومن برين لو ومؤمن أرجوه ومنافق ولو وولي أزهوه وطريد نبابا وصادق دردوا وكافر نصروا وإمام قهروا وفرض غيروا وآثار أنكروا وشر أثروا ودامين رخوا وخير بدلوا وكفر نسبوا وكذب دسوا وإرث غضبوا وفيه اقتطعوا وسهوت نقلوا وسوء خمس استعلوا وباتل نسسوا وجور بسطوا ونفاق نسروا وغدر أثمروا وظلم نشروا ووعد أخلفوا وعمانية قنوا وأحد نقصوه وحلال حرموه وحرام أحلوه وبتن فتقوا وجنين أثقدوا وذلا يندقوا وصعك مذقوا وشمل بددوا وذلي شمل مبددوا وعديد نزلوا وذلين عذوا وحق منعوا وكذب دسوا وحكم قلبوا وإمام قلفوا. اللهم لعنهما بعدد كل آيات رفوا وفريدا تربوا وسنة غيروا وأكام أتلوا ورسوم قطعوا ووسيلة بدلوا وأمور ضيعوا وبية نكسوا وشهادات كتموا ودعوى ابتلوا وبينات أنكروا وهيلة عدسوا وخيانة أردوا وأقبة ارتخوا وديباب درجوا وزياف لزموا. اللهم لعنهما في مكنون السر والظاهر العلانية لعنا كثيرا ابدا دائما دائبا سرمدا انقطاع لامدي ولا نفع لعددي لعنا يعود اوله ولا ينقطع اخره ولاعواني وانصارهم ومحبيهم وموالهم والمسلمين لهم والمائلين والمائلين اليهم والناهقين باعتجاجهم والناهدين بأيناتهم والمقتدين بكلامهم والمصدقين بأكامهم. اللهم عذب مذابا يستغيث بنال النار آمين رب العالمين. اللهم عذب مذابا يستغيث بنال النار آمين رب العالمين. اللهم عذب مذابا يستغيث بنال النار آمين رب العالمين. اللهم عذب مذابا يستغيث بنال النار آمين رب العالمين. اللهم لعنهم جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسعت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي ما نال بين يديك فخذ ولنفسك رضا من نفسي لك لطبا لا أعود فإن عدت فعود لا بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك
ومغفرته وكرامك يا رب الراحمين، وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا رب الراحمين. اللهم لعنهم جميعا، اللهم صل على محمد وآل محمد، فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وأنا ذا بين يديك، فخذ لنفسك رضوان من نفسي لك لبا لا أعود فإن عدت فأود علي بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعنهم جميعا، اللهم صل على محمد وآل محمد، فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت ونفسي وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وأنا بين يديك، فخذ نفسي برضاه من نفسي لك رتبا لا أعود فإن عدت فأود علي بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعنهم جميعا، اللهم صل على محمد وآل محمد، فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وأنا ذا بين يديك، فخذ لنفسك رضا من نفسي لك الرتبا لا أعود فإن عدت فأود علي بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا رب الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين خاتم النبيين وعليه الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود، وبحق علي وأنت على، وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض، وبحق الحسن وأنت المحسن، وبحق الحسين وأنت خديم الأحسان، وبحق الأئمة الأسود الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم لعن أول الظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر التابعين له ولا ذلك. اللهم لعن العصابة التي جعدت الحسين عليه السلام شايات وبايات وتابعات على قتلي. اللهم لعنهم جميعا. اللهم قص أنت أول الظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد الخامس ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة. اللهم لعن الجبت والتاغوت. لعن الله قاتلي فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم لعن على سعود. اللهم لعن بني أمية قاتبة على لعنة على القوم الظالمين إلى يوم القيامة. اللهم زقنا زيارة قبر حسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة. اللهم زقنا زيارة قبر حسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة. اللهم اجعلني عندك وجيا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. آمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك طوعا وتمتع فيها تبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين.